اللي انتشرت صوري مع الفنانة آشتي حديد. آشتي أخت وصديقة وعزيز علي، كانت عن خطوبتها، فجأة تفركش الأمر مالتها. هي ما حبت أنه يكون الموضوع يعني يكون مردود سلبي عليها، فطلبت من عندي أنه أكون أني أمثل هذا الدور، أنه أكون أني الخطيب أو أنه أكون أني اللي أقوم بالمشهد. وإحنا بحكم صداقتنا وبحكم ميانتنا وافقت أنه أساعدها بشروط أنه ما تطلع صورتي على مود لا يكون هذا الموضوع يأثر تأثير سلبي علي. فإنه وافقت، قالت تمام أنه ما راح تطلع صورتك، وهاي مجرد طلب المساعدة. بعد ما انتهت.